العرض اللي كيتسناوه بزاف ديال الناس، يعني الطابق الارضي سفلي عالي اللي جانا immeuble من R+3 من قلب فاس، شارع محمد السادس الغني عن التعريف، دائما في عقاراتكم عقارات الصحراوي بفاس. هاد الشقق ديال اليوم اللي جاونا جوج بيوت وصالون و séjour ومطبخ، وهاد السفلي جانا بطيراس ديال la cour، يعني سفلي جانا عالي ومهاوي فوق من الكراج ديال السيارات. كاين بعض الناس اللي كيسولونا على السفاله، هاد السفلي هذا ما عنده لا قوات، كلشي هابط la cave، يعني بحال اللي راك في الطابق الاول. نتوما كما كتشوفوا معايا سفلي عالي، لا من التهويه ولا من الشميشه ديالو ولا من كلشي ضاوي. جانا يعني بالصباغه بلاتينيه، بيبان ديال الدخلة جاينا بيبان تركيين، شوف الله يبارك finition ممتازة. هاد السفلي قريب من جميع المرافق اللي تحتاجها، من الحمام، من السويقه، جوج ديال المساجد دايرين بيك، transport في الباب، يعني جاي موقع استراتيجي لكل حاجة. هذا الصالون مع ال séjour كما كتشوف معايا كله ب les spots، finition ممتازة، جليج على شكل رخام، يعني جليج رخيمي. هذا الحمام اللي جانا مجلج في الحيوطه في ال plafond ديالو بالرشاش، تيتواجد فيه vasque. هذا البيت بيت النعاس اللي بالبلاكار ديالو، الاطلاله ديالو على الشارع، شارع كبير، بلاكار كما كتشوف معايا، coulisse. كاين حمام مجهز يعني بكل ما تحتاج من الفران والبوطه la hotte ديالها مجلج حتى ال plafond بتهويه كافيه. ومن المطبخ كتخرج la terrasse de la cour اللي تقريبا فيها المساحة ديال 16 متر، يمكن لك دير فيها الماكينة الصابون وال chauffe-eau، راه عندك l'installation ديالها هو في الامام ديالك. الشميشه كما كتشوف معايا. ما تنساوش تدعمونا وتشتركوا معنا في القناة كتشجيع لنا على الاستمرارية، وتدعموا هذه القناة اللي كتحاول تجيب لكم دائما الجديد في مجال العقار بكل شفافية ووضوح. هذا السكن راه داخل في الدعم السكني ديال 7 المليون، كاين سفلي وكاينين شقق، والى شقه جديدة ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.